ركلة الجزاء الأولى الهلالية أيها الأعزاء، وفي المرمى فايز الخيبري حارس مرمى النادي الأهلي. الركلة الترجيحية الأولى محمد الشلهوب، يتقدم محمد الشلهوب وفي المرمى هدف هلالي أول. الركلة الترجيحية الأولى ناجحة تماما للهلال. محمد الشلهوب يضعها بخبرة وبقوة، وكرة في سقف المرمى على يسار الحارس فايز الخيبري، وهدف أول للنادي الأهلي، هدف أول لنادي الهلال. بينما الركلة الترجيحية الأولى للنادي الأهلي الآن فرحة كالديرون تأتي فرحة صامتة، ولكن الجمهور الهلالي الكبير كان مع هذه الكرة، والحقيقة إتقان ممتاز كان من محمد الشلهوب. مارسينيو دي سيلفا البرازيلي وحسن العتيبي في المرمى. مارسينيو دي سيلفا يتقدم، خليل جلال يعطيه الصافرة. مارسينيو دي سيلفا وهدف أول، هدف أول للنادي الأهلي. كرة على يمين حسن العتيبي الذي اتجه في الاتجاه الصحيح، اتجه في الاتجاه الصحيح، ولكن قوة الكرة، تركيز الكرة، مارسينيو دي سيلفا يحرز الركلة الترجيحية الأولى للنادي الأهلي. 1-1، والمتابعة وردود الأفعال على الجمهور. والكوري الجنوبي لي يونغ بيو صاحب الخبرة أمام فايز الخيبري. لي يونغ بيو إلى خارج أرض الملعب، إلى خارج أرض الملعب. لي يونغ بيو إلى خارج أرض الملعب، خانته الكرة قليلا. لي يونغ بيو هو لاعب يلعب الكرات بالمسطرة بالمناسبة، لكن هذه اللقطة لم يلعبها بالشكل السليم. ولي يونغ بيو الركلة الترجيحية الثانية للهلال ضايعة. الركلة الترجيحية الثانية للهلال إلى خارج أرض الملعب. الآن نيكولا بيتكوفيتش. بالمناسبة المباراة الثانية أيضا الرائد والوحدة إلى ركلات ترجيح. نيكولا بيتكوفيتش يسجل الصربي. نيكولا بيتكوفيتش ركلة ترجيحية ثانية للنادي الأهلي. يتقدم النادي الأهلي الآن بركلتين ترجيحيتين مقابل ركلة ترجيحية واحدة للهلال. هذه كرة نيكولا بيتكوفيتش قوية جدا، أيضا اتجه مع حسن العتيبي، ولكنها كانت قوية مركزة. وفي المرمى هدف أهلاوي ثاني من الركلة الترجيحية الثانية للنادي الأهلي. فايز الخيبري في المرمى يحاول تهدئة أعصابه، يحاول التركيز في الركلة الترجيحية الثالثة للهلال. الركلة الترجيحية الثالثة للهلال، هذا فهد العوفي مع يتقدم لها وليد الجيزاني في الركلة الترجيحية الهلالية الثالثة أمام فايز الخيبري. وليد يضعها بهدوء وفي المرمى، تصطدم في القائم الأيسر للمرمى وتسجل في مرمى النادي الأهلي. تصبح النتيجة متعادلة بهدفين، ولكن هناك ركلة ترجيحية ثالثة للنادي الأهلي لم تنفذ بعد. جميلة جدا، خدع فيها حارس المرمى، حيد فيها حارس المرمى تماما. وليد الجيزاني يتمكن، صاحب خبرة وصاحب أداء مميز، وسجل في مرمى النادي الأهلي، سجل في مرمى ناديه السابق. الركلة الترجيحية الثالثة الهلالية، لكن الهلال سجل من ركلتين ترجيحيتين. الأهلي الآن الركلة الترجيحية الثالثة بالنسبة إليه. جيفين البيشي يتقدم، لاعب قلب الدفاع. رايفيتش يتابع. الجمهور الأهلاوي على أعصابه، الكل على أعصابه. جيفين البيشي ويسجل في المرمى. جيفين البيشي يسجل الركلة الترجيحية الثالثة الأهلاوية، يسجلها على يسار الحارس حسن العتيبي الذي اتجه لليمين، وسجلها المدافع الأهلاوي في اليسار. ركلة ترجيحية ثالثة وهدف أهلاوي ثالث، 3 أهداف أهلاوية مقابل هدفين للهلال. الركلة الترجيحية الرابعة للهلال الآن. شوف الفرحة على الوجه الأهلاوية بتسجيل الركلة الثالثة. نواف العابد المتألق في المباراة وأحد نجوم المباراة، اللي صنع الأهداف واللي قدم الفنيات. نواف العابد أمامه فايز الخيبري.
نواف العابد يتقدم، لاعب الدول السعودي ايضا. نواف الكرة الى خارج ارض الملعب، كرة الى خارج ارض الملعب. اضاع لي يونغ بيو، اضاع بنفس الطريقة نواف العابد. والاهلاويون قد يكونوا في طريقهم للدور نصف النهائي اذا ما سجلت هذه الركلة، اذا ما سجلت هذه الركلة. شوفوا فرح الجمهور الاهلاوي، واكيد كمان اللاعبين الكبار، القائد واكبر اللاعبين ايضا محمد الشلهوب عليهم دور كبير مع من اضاع هنا نواف العابد. عموما ركلة ترجيحية الرابعة للنادي الاهلي الى خارج ارض الملعب، هذه كرة نواف العابد. والركلة الترجيحية الرابعة مالك الذي اليوم استعاد حاسة التهديف بالهدف الاول للنادي الاهلي، استعاد قيادة الفريق بعد خروج محمد مسعد. يتقدم مالك معاذ، امامه حسن العتيبي، وحسن العتيبي ينجح في إعادة الأمل الهلالي. حسن العتيبي ينجح في إعادة الأمل الهلالي، ويتمسك الهلاليون ببصيص الأمل. والآن النتيجة تظل 3 جزائيات أو 3 ركلات ترجيحية أهلاوية وركلتين للهلال. يتقدم الآن أسامة هوساوي. لو سجل قائد الهلال نستمر للركلة الخامسة للنادي الأهلي. فايز الخيبري في المرمى، أسامة هوساوي يسجل أسامة هوساوي. وتظل كل الأمور الآن مع حسن العتيبي ومع من يسدد من النادي الأهلي. تظل الأمور في هذه الركلة في هذه المباراة مع حسن العتيبي حارس الهلال ومع من يسدد من النادي الأهلي. الأمور حتى آخرها في هذا اللقاء، الأمور حتى آخرها في هذا اللقاء. وتقدم من كامل المر المدافع الأهلاوي. حسن العتيبي في المرمى، كامل المر مع المشاعر المختلطة. شوف التركيز من حسن العتيبي وكامل المر. والركلة الترجيحية الأهلاوية الخامسة، كامل المر ممتازة من حسن العتيبي يعيد الهلال إلى المباراة، إلى ربع النهائي، يعيد الهلال إلى ربع النهائي. كامل المر يسدد، وحسن العتيبي يشكر ربه على هذه الكرة ويخلص كرة على يمينه تماما من كامل المر، ويعيد المباراة الآن إلى ركلة ترجيحية واحدة لكل فريق. والفارق الآن الذي كان ركلتين ترجيحيتين يعود ويصبح 3 ركلات ترجيحية أهلاوية و3 ركلات ترجيحية هلالية. الركلة الترجيحية السادسة الآن للهلال. يتقدم معها محمد القرني، وفي المرمى من محمد القرني، لاعب خط المنتصف ولاعب المحور الهلالي يسجل. وتغيرت الأحوال في المدرجات، صبر الهلاليين كمان جاء بفائدة خلال هذه الركلات الترجيحية حتى الآن. والركلة الترجيحية السادسة للنادي الأهلي، فيكتور سيموس يتقدم لتنفيذ الركلة الترجيحية الأهلاوية السادسة. حسن العتيبي في المرمى، فيكتور سيموس، ويا حسن، يا الشاطر حسن ينهي المباراة للهلال. الشاطر حسن يصد الركلة الترجيحية السادسة للنادي الأهلي، والهلال للدور نصف النهائي. الهلاليون للدور نصف النهائي. حسن العتيبي صد 3 ركلات ترجيحية للهلال. حسن العتيبي صد 3 ركلات ترجيحية للنادي الأهلي، والهلال
إلى الدور نصف النهائي في انتظار الفائز من لقاء الرياض والنصر. أضاع كامل الموسى، أضاع مالك معاذ، أضاع فيكتور سيموز، والأهلي إلى خارج كأس ولي العهد، بالإضافة إلى أنه ثامنا في دوري زين السعودي للمحترفين. الأهلي بعد أن فاز في 4 مباريات متتالية في مختلف المسابقات، ها هو يخسر هنا في كأس ولي العهد ويخرج من الدور ربع النهائي. الأهلي هو من حاول في هذا اللقاء بعد أداء هلالي رائع كان بالرغم من النقص، سجل في هدفين في شوط المباراة الأول، تعادل النادي الأهلي في شوط المباراة الثاني بهدفين سريعين، وظلت المباراة واستمرت حتى هذه الركلات الترجيحية التي كانت مع الصبر الهلالي ناجحة، وكانت بتواجد من الشاطر من حسن العتيبي الذي ملك المباراة والذي قدم الانتصار على طبق من ذهب للجمهور الهلالي الكبير اللي حضر هذا اللقاء. حظ أوفر للنادي الأهلي، حظ أوفر للنادي الأهلي، ومبروك للهلال، مبروك هذا الانتصار والتأهل للدور نصف النهائي. الهلال بعد أن حقق الكاس في البطولة الماضية أمام النادي الأهلي، الآن ينجح في إبعاد النادي الأهلي من الدور ربع النهائي. أيها الأعزاء، كنا في سهرة ماراثونية رائعة كروية من استاد الملك فهد الدولي في مدينة الرياض. الهلال للدور نصف النهائي، والأهلي يخرج من كأس ولي العهد بعد أداء ممتاز وممتع من الفريقين. شكرا لكل من تابع معنا هذا اللقاء. البطل اليوم هو هذا اللاعب، هو هذا الملتحي حسن العتيبي الذي انتصر لفريقه بصده ل3 ركلات ترجيحية من لاعبي فريق النادي الأهلي. شكرا ولكم تحياتي، سلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته. العودة طبعا للاستديو التحليلي الخاص بهذا اللقاء مع العزيز عبد العزيز بكر، ولكن العودة ستكون بعد فاصل. أيها الأعزاء، كونوا معنا، فالجزيرة دائما معكم.